السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير واحوالكم طيبه. نهار جديد وفيديو جديد وعيد مبارك سعيد يدخل عليكم ان شاء الله بالصحة والسلامة والرزق والتيسير يا ربي. قلت تندير ف les quiches، قلت علاش لا ما نشاركهمش مع البنات. عرفتي هادو كيجيو خطيرين ومرملين، وعرفتي من السمين بواحد فيهم واحد التنسيمه واعرة البنات، احسن من ديال الزنقة ب1000 درجه، ما نكذبش عليكم، وساهلين. هنا غنخدم انا غير بنص ديال المقادير البنات. درت هنا ربعه ديال، ماشي ربعه، تقريبا ربعه ديال الزبدة، غنخدمها في نص كيلو ديال الدقيق، ساهله، مع بيضة، مع معلقه ديال سميتو ديال la moutarde، راه الفيديو موضح، مع شوية ديال الملحة، شوية ديال الابزار، وغنبسبس هادشي كامل مزيان. هما نتوما الفيديو موضح راسو براسو. تندخل ديك البيضة وديك الزبدة في داك الدقيق، صافي تنحاول ندخلها مزيان وما نحاولوا ما نعجنوهاش بزاف. المهم راكم تشوفوا الفيديو موضح راسو براسو، غير تنجمع. هنا راه ما زدتش الماء بزاف، راه تقريبا ما نحلف وقيله واحد جوج معالق كبار ديال الماء، غير حيت البيضة ما كبيراش بزاف، داكشي باش ما جمعتش ليا انا المقادير. ها هما هنا كنحاول ندخل ديك الطحين كامل في الخليط ديالي، تنحاول ندخلها مزيان. ها نتوما كلشي تشوفوا قدامكم. حاولوا غير تجمعوها البنات، ما تعجنوش، غير جمعوها بحال هكا. ها نتوما شوفوا تنحاول ندخل مزيان مزيان. ها هما تندخل فيها. وعرفتوا البنات غير جربوهم، راه والله ما تندموا عليهم، تيجيو خطيرين البنات، وبنان بنان بنان بزاف، احسن من ديال الزنقة. ها هي انا هنايا صافي جمعتها، غنخليها ترتاح شوية. ضروري شوفوا les quiches او الصابلي او اي حاجة ضروري خاصها ترتاح، ضروري مع ديك الزبدة خاص ضروري ترتاح باش الزبدة حتى هي تشد راسها، ترتاح في الثلاجة، ماشي برا ديال الثلاجة، ترتاح في الثلاجة، ضروري خاصها الثلاجة باش الزبدة عاوتاني كتجمع راسها. ملي كنبدا نخدم فيها ما تتطلقش. صافي هنايا كنرش شوية ديال الدقيق، صافي وغنبدا نسرح في العجينة ديالي. ها هي راه قاصحة، صافي غنطلقها. ضروري من الاستعانة بالدقيق، ضروري. صافي غنطلقها هكا مزيان، حاولوا ما نخليوهاش غليظة وما نديروهاش رقيقه بزاف، المهم ما بين وبين. صافي وغنطلقها على هذا الشكل هذا، وغنديرها في القوالب ديالي، وغنعاود ندخلهم للثلاجه، وعاد غادي ندخلهم للفران. عرفتوا البنات راه ما نعاودش ليكم، راه تيجيو فني، نجربوهم وردوا عليا الخبر. المهم انا غنخليكم مع الفيديو تيشرح راسو براسو. صافي هنايا انا كنطبع وهنا كنلبس، كنطبع وكنلبس. شو بغيتو تطبعوا فحال هكا، بغيتو تجيبوا قطاعه كبر من هذه شوية وبداو تقطعوا وتلبسوا اللي بغيتو. صافي انا كنمشي بحال هكا حتى كنكمل القوالب كاملين اللي عندي. المهم نلبسوهم مزيان القوالب. انا هادو عندي ما تيلصقوش صراحة، خديتهم راه تيديروا ماشي 3 دراهم ولا ما 2 درهم ونص، راه زوينين ما تيلصقوش، احسن من دوك العاديين ديال درهم. راه قالك عند رخصو كتخلي نصو، لما كتاخدي هادو راه كيضربوا عندك. راه عندي اكثر من 3 سنين دابا انا هادي وانا كنخدم بهم، فنين واعرين ما تيحشموكش وتيخرجوا لك هكا الكيش هكاك تيخرجوها لك زوينة. تيجي هكاك مقيدين زويون. هادو القياس ديال 6 سنتيم تيجيو فنين. صافي ها هما هنايا، هنا خرجت لي 20 حبه صغيرة وتقريبا شي 4 كبار او 5 بحال هكاك اللي خرجوا لي، راهم كلهم في الطاوه. صافي هنا بانت لي شي وحده هبطت هكا تنعاود نطلعها. صافي وغنتكم بالشوكة وندخلهم للفران. صافي وها هما موجودين. بغيتو تعمروهم وتدخلوهم مرحبا، بغيتو دير لهم عين السطيبه بحال اللي كندير انا وكنخليهم في المجمد، اللي بغيتو. شوفوا البنات بعد ما خرجتهم من الفران كي كيجيو، شوفوا عرفتي راه واحد الريحة كتخرج منهم مع ديك الزبدة وداك la moutarde وديك الملحة والبزار، عرفتي ديك واحد الريحة ديال ديك الخردل كتحمق كتحمق. راه يمكن لكم تنسموا la pâte باش ما بغيتو، باش ما عجبكم، ديروا la poudre ديال الكوري، ديروا la moutarde، ديروا الهريسه، باش ما بغيتو تنسموها نسموها اللي عجبكم. هادو راه المالحين ماشي الحلوين، راه كاين اللي تيتلف تيدير تيصدق دايرهم حلوين، هما راه هادو ديال المالح ماشي ديال الحلو. المهم ها هما غادي ندخلهم انا للمجمد حتى الوقيته اللي غنبغيهم وغنخدم بهم، تيجيو واعرين البنات الصراحة. ملي توصلوا الفيديو ديال حتى لهنا ما تنساوش اختكم من like و partage مع الحباب والصحاب وشي تعليق محفز، وكنحماق عليكم وشكرا لكم بزاف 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 على التفاعل ديالكم. دمتم في رعاية الرحمن.